بسم الله وعلى بركة الله. نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الميكانيك دو بوان ماتيريال على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. الوغ هذه هي اخر حصة بالنسبة للشابيتر 3 شونجمون دي ريفيرونسيال. الوغ اللي نشوف الحصص الفايتين باش يشوفون باش يضبط المسائل ديالو. فيما يخص هاد الشابيتر هادي ضروري انك تخدم بزاف لي زيكزيرسيس، خاصة انك تنوع في لي مومون في الانواع ديال الحركة بالنسبة لي زيكزيرسيس باش انك تضبط هاد الشابيتر مزيان. الناس اللي مشاكين معنا في العطر غادي نحاولوا اننا نخدموا جميع لي اكزيرسيس المحتمل انهم يتحطوا في ليكزام. الوغ ركز معايا مزيان وحل معايا دباك. الحصه اللي فاتت شنو درنا؟ حسبنا لا فيتاس ابسولي، لا فيتاس رولاتيف ولا فيتاس دونترينمون. سي تري بيان. وشنو قلنا ان اللوا دو كومبوزيسيون دو فيتاس اش كتقولنا ان في دو ا كيساوي لنا في دو ار بلس في دو او. سي بيان. فهاد الحصه لا ميم تكنيك بالنسبه لاكسيليراسيون. غادي نحاولوا اننا عندنا لا لوا دو كومبوزيسيون دو لاكسيليراسيون لا ميم شوز. لا لوا دو كومبوزيسيون اكسيليراسيون يعني ان لاكسيليراسيون ابسولي كيساوي لنا لاكسيليراسيون ريلاتيف بلس لاكسيليراسيون دونترينمون بلس تزيدنا واحد لاكسيليراسيون ثالثه وهي لاكسيليراسيون كوريوليس. سي تري بيان. الوغ غادي نحاولوا اننا نسجلوا القيم ديالهم كاملين. نبداو باول حاجه وهي لاكسيليراسيون ابسولي. الوغ لاكسيليراسيون ابسولي سي سامبلومون هي لا ديريفي ديال لا فيتاس ابسولي. عندنا ان لاكسيليراسيون ابسولي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الاشتقاق الثاني ديال او ان ام. يعني عندنا الاشتقاق الاول او ان ام راه هو لا فيتاس ابسولي، يعني الاشتقاق الثاني اش كيعني هذا؟ يعني الاشتقاق ديال لا فيتاس ابسولي. يعني لاكسيليراسيون ابسولي سي سامبلومون هي الاشتقاق ديال لا فيتاس ابسولي. نشتقوا لا فيتاس ابسولي تعطينا لاكسيليراسيون ابسولي. مزيان. لا فيتاس ابسولي ها هي القيمه ديالو، نشدو هذا نشتقوه. مزيان. شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دي دو تي الاشتقاق ديال اش؟ ديال لا فيتاس relatif plus oméga, c'est très bien, produit vectoriel OM. Masienne 2 plus D do O1 O2 à la D de T par rapport à R1. هادشي كامل غنشتقوه par rapport à R1. مزيان. شوف معايا، عندنا هاد اوميغا دو R2 بارابور ار 1 غادي نبسطها انا نبقى نكتبها اوميغا صافي. اللي التبسيط وصافي باش ما نطولوش في الكتابه وصافي. سي تري بيان. يلا ركز معايا مزيان. انا بغيت نشتق هذا سهله. غادي نقول له ان لاكسيليراسيون ديالنا اللي بغينا نحسبو اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الاشتقاق لا ديريفي ديال لا فيتاس رولاتيف ياك دو بوين ام بارابور ا R1 R1 بلس هنايا شنو عندنا؟ برودوي فيكتوريال. برودوي فيكتوريال كنديرو له بحال الضرب. هادشي شفناه في الرابيل ماتيماتيك بالنسبه للشابيتر الاولى ديال لا ميكانيك دو بوين ماتيريال. يعني نشقو هادي اوميغا هي الاولى بارابور اش R1. مزيان. برودوي فيكتوريال او ام 2. مزيان. بلس دابا شاقينا اوميغا، دابا نشاقو او ام يعني اوميغا نخليوها برودوي فيكتوريال الاشتقاق ديال او ام 2. هادي راه او 2 او 2 ام على دي دو تي بارابور اش بارابور ار 1. راه مهمه ما تخلطش ما بين ار 1 و ار 2. دونك هنايا هنا ما كاينش المشكل. شوف اش عندنا بارابور ار 1 وهنا بارابور ار 1. يعني هذا الاشتقاق نعاودو نشتقوه يعني الاشتقاق الثاني. مزيان. او 1 او 2 على دي دو تي على ار 1. غير هنايا تكون الاشتقاق الثاني. سي تري بيان. تصور كان عندنا ار 2 هنايا ما يمكنش ار 2 بارابور ار 1. هاد ار 2 خاصني نحولها انا، نحولها ل ار 1 شي كتابه ديال ار 1 باستخدام لي فورميل اللي شفنا في الحصص الفايتين. لا نشوفوهم دابا. يا ركز معايا مزيان. دابا نبداو كل وحده نحاولوا نشقوها بوحدها. ركز معايا. غنبدا بالتعبير الاول هذا دي دو لا فيكتور روتاسيون دو ام على دي دو تي بارابور ار 1. شنو كتلاحظ؟ راه لا فيكتور روتاسيون الا جيت تشوف راه بارابور ار 2. راه بحال الا شديتي شقيتي
الاشتقاق ديال اش ديال او دو ام على دي دو تي بارابور اش ا ار 2 وبغيت نشتقها بارابور ا ار 1 ار 2 ار 1. دونك هذا خاصك تحولو، هاد الكتابه هادي خاصك تحولها بارابور ا ار 1 باش تقدر انك تشتقهم مزيان. كيفاش غنحولوها؟ سي سامبلومون حنا نشدو هاد الكتابه كامله ياك. دونك بارابور ا ار 1 غادي نحولوها باستخدام لا فورميل ديالنا، يعني دي دو في دو ار دو ام على دي دو تي بارابور ا ار 2. احنا دابا شنو درنا؟ هاد ار 1 حولناه ل ار 2 بلوس اش بلوس اوميغا برودوي فيكتوريال لا فيتاس رولاتيف. دونك هاد لا فورميل هادي راه شرحناها وديمونطرينا عليها في الحصه الاولى ديال اش ديال الشابيتر 3. سي تري بيان. دابا ما عندناش مشكل، دابا هادي راه سهله. دونك هادي راه اكزاكتومون الاشتقاق الثاني ديال هادي. دونك الا جيتي انت دابا فان في شكون هي هادي او ام 2 اشنو درنا؟ الاشتقاق الثاني بحال اشتقيناها جوج مرات بارابور ا ار 2 لانها ار 2 ار 2. دونك شكون هي هادي؟ هادي راه هي هادي. شكون هي؟ هي اكزاكتومون لاكسيليراسيون رولاتيف دو ام. سي بيان. دونك هادي سي سامبلومون هادي سي لاكسيليراسيون رولاتيف ديال ام. مزيان. الوغ هاد المشكل الاول حليناه. غادي نشوفو الثاني. دونك غنخليوه كيما كاين، ما كاينش عندنا المشاكل هنايا بارابور ا ار 1 و ام. هنايا لا ميم شوز. اشنو عندنا؟ او2 حيت او2 فاش كاينه في لي ريفيرونسيال رولاتيف. هاد او2 راه هو المركز ديال لا ريفيرونسيال رولاتيف، يعني خاصنا نشتقو بارابور ا ار 2. دونك هاد ار 1 انا خاصني نحولها ل ار 2. اشنو غنديرو؟ غنجيو للبروف هنايا غنقولو ان اوميغا برودوي فيكتوريال هادي نحولها. كيفاش نحولها؟ نكتبها بحال هاد الكتابه هادي دي دو او ام على دي دو تي بارابور ا ار 2 بلس اوميغا برودوي فيكتوريال او ام 2. مزيان. سي تري بيان. هادي ها هي هادي بارابور ا ار 1. دونك ما عندناش مشكل. دونك نجيو لهنايا لاكسيليراسيون ديالنا اشنو يساوي لنا؟ تبع معايا. يساوي لنا هاد القيمه هادي راه هي اكزاكتومون هي هادي. شكون هي لا فيتاس رولاتيف الا اشتقينا بارابور ا ار 2 سي l'accélération relative, يعني l'accélération relative du point M plus H plus oméga produit vectoriel la vitesse relative, n'est-ce pas? C'est bien. Donc حنايا حيدنا donc plus ما ننساوش الاشتقاق ديال اوميغا بارابور ا R1 produit vectoriel OM vecteur. C'est très bien. Plus هادي هنايا هادي خاصنا ننشروها. اشنو تعطينا هادي في هادي؟ يعني اوميغا برودوي فيكتوريال دي دو او دو ام. شكون هي هادي؟ ها هي دي دو او ام هي لا فيتاس رولاتيف. سي سامبلومون لا فيتاس رولاتيف بلس اوميغا برودوي فيكتوريال اوميغا produit vectoriel OM 2. C'est très bien. Donc plus اشنو عندنا؟ بلوس هاد القيمه هي هاي اوميغا برودوي فيكتوريال في ار بلس اوميغا برودوي فيكتوريال او ام. هادشي غير حسابات. سي تري بيان. ركز معايا مزيان. الوغ نحيدو هكا ونكملو. اشنو بقالنا؟ بقات لنا هادي لا ديرنيير. دونك هي هادي بلس لا ديريفي الاشتقاق الثاني ديال او 1 او 2 على دي 2 تي بارابور ا ار. ما عندناش مشكل هنا. مزيان. الوغ احنا اشتقينا لاكسيليراسيون. اشنو كنلاحظوا؟ الملاحظه الاولى عندنا هادي هي هادي ياك. سي تري بيان. يعني ان لاكسيليراسيون ديالنا اشنو غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا لاكسيليراسيون رولاتيف دو ام بلس
هادي مع هادي غتعطينا جوج اوميغا برودوي فيكتوريال لا فيتاس غولاتيف بلس لا ديريفي دو اوميغا على دي دو تي بارابور ا ار 1 برودوي فيكتوريال او ام او دو ام plus oméga, produit vectoriel, oméga, produit vectoriel, OM, c'est très bien. Alors, donc, il y a l'accélération Coriolis, l'accélération Coriolis, que ça juge oméga, produit vectoriel, la vitesse V de R, c'est la vitesse de vitesse relative plus وهاد القيمه اللي بقات هي l'accélération absolue l'accélération d'entraînement عفوا d'entraînement مزيان alors l'accélération d'entraînement ها هي اشنو كتساوي لنا دونك نسينا هذه سي تري بيان مزيان نسينا هاد التعبير ما كتبناش هنايا دونك بلس نمحيو هذا شي رابيل هذا بلس دي الشق الثاني على دي دو تي بارابور ا ار مزيان الوغ يعني هاد الكتابه هادي هي لاكسيليراسيون دونطرينمون مزيان الوغ ركز معايا مزيان نتايا اشنو كتحفظ هادشي خاصك تحفظو لان كتحطو اون ديريكتومون الا قال لك حسب لي لاكسيليراسيون غولاتيف كتشدلو لا فيتاس غولاتيف اللي عندك وكتشتقها كتعطيك لاكسيليراسيون غولاتيف ما عندناش مشكل هنايا l'accélération relative c'est simplement هو الاشتقاق ديال لا فيكتور غولاتيف مزيان ولكن l'accélération d'entraînement راه ماشي هي الاشتقاق ديال لا فيكتور دونطرينمون لا خطا يعني ركز لي في هذا لو بوين هذا l'accélération d'entraînement كتحسبها بوحدها هي النتيجه ديالها اشنو كتساوي لنا الاشتقاق الثاني ديال O1 O2 بارابور ا R1 مزيان لا فيكتور ما ننساوش مزيان بلس l'اشتقاق ديال اوميغا بارابور ا ار 1 ها هي برودوي فيكتوريال O2M بلس اوميغا برودوي فيكتوريال O2M سي تري بيان دونك هادي كتحفظ هادي كتكتبها كتحفظها هادي كتحفظها دونك كيقولك حسب لي لاكسيليراسيون دونطرينمون كتحط له هاد لا ريلاسيون كتحسب له دونك هاد لي دوني كيكونوا عندك كتحسب لهم اشتقاق اكسيتيرا على حسب لو موفمون اكسيتيرا صافي مزيان لا ميم شوز بالنسبه لاكسيليراسيون كوريوليس لا ميم شوز بالنسبه لاكسيليراسيون كوريوليس كتحفظ هي دو اوميغا برودوي فيكتوريال لا فيتاس غولاتيف بالنسبه لاكسيليراسيون ريلاتيف سي سامبلومون هي الاشتراك ديال لا فيتاس غولاتيف سي سامبلومون الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي بالنسبه لي كالكول سي سامبلومون دونك نمحيو هادشي ونكملو حنا ديمونطرينا ان لاكسيليراسيون دونطرينمون كتساوي هاد القيمه ولاكسيليراسيون كوريوليس كتساوي هاد القيمه سي سامبلومون وحاجه واحده الرومارك مهمه ان لاكسيليراسيون دونطرينمون ما كتساويناش الاشتقاق ديال لاكسيليراسيون ديال لا فيتاس دونطرينمون مزيان ولكن لاكسيليراسيون ابسولي و لاكسيليراسيون غولاتيف راه كيساوي اشتقاق ديال لا فيتاس ابسولي و لا فيتاس غولاتيف سي تري بيان ولكن هاد النتائج اللي كتبناهم عندهم واحد دوكا فاش كيختلفوا يعني هادو كنخدموا بهم ديما غير فواحد دوكا فاش كيختلفوا النتائج ديالهم مزيان بالنسبه لاكسيليراسيون دونطرينمون و لاكسيليراسيون كوريوليس اللي بغيناهم سنجناهم هنايا اول كا سي R2 اي اون ترانسلاسيون بارابور ا R1 راه شرحنا شكون هي ترانسلاسيون R2 en translation par rapport à R1 يعني اش يعني ان اوميغا حيت كنقولوا ترانسلاسيون يعني ان اوميغا دو R2 par rapport à R1 égale 0 سي تري بيان في هذه الحاله اشنو عندنا لاكسيليراسيون كوريوليس شحال كتساوي لنا لاكسيليراسيون دو كوريوليس تساوي لنا اوميغا جوج اوميغا كتساوي لنا صفر يعني صفر برودوي فيكتوري اي حاجه صفر كتساوي لنا صفر دونك كتساوي لنا صفر دونك هي الحاله الاولى مزيان ثاني حاجه ان لاكسيليراسيون دونطرينمون اشنو تساوي لنا نشوفوا العلاقه ديال لاكسيليراسيون دونطرينمون ها اوميغا هذا يمشي للزيرو هذا يمشي للزيرو شنو غادي يبقى لنا غادي يبقى لنا الاشتقاق الثاني ديال O1 O2
على دي دو تي بارابور ا ار. دونك الاشتقاق الثاني، حيت كنقولوا الاشتقاق الثاني سي سامبلومون هو لاكسيليراسيون لاكسيليراسيون ابسولي بالنسبه لو بوين او 2. ياك لان الاشتقاق الثاني بالنسبه لو بوين او 2 سي تري بيان بارابور ا ار. بحال قلتي هاد او 2 واحد لو بوين. مزيان. دونك هادو هما النتائج ديال لاكسيليراسيون دونطرينمون و لاكسيليراسيون كوريوز، يعني تغيروا ما بقاوش كيما كانوا. هاد لوكا الاولى لوكا الثانيه الا كانت R2 en rotation uniforme par rapport à R1 autour de un axe fixe. مزيان. اشنو كنعنيو؟ كنعنيو انه نحاولوا اننا نحاولوا اننا نرسموا هنايا على اللاكس ديالنا، يعني كي اونطوني على واحد اللاكس. هذا هو الروبير اللي عندنا فيكس. هذا نسميوه دونك نسميوه Y1 X1 وهذا Z1. سي تري بيان. وبالنسبه هذا هو لا ريفيرونسيال ابسولي، وبالنسبه لا ريفيرونسيال ريلاتيف الموبيل اللي كيتحرك غنسميو دونك غادي نقولوا ان هذا هو Y جوج وهذا هو اكس جوج. وبالنسبه للزيت راه كيكون نفسه، يعني زيت جوج كتساوي زيت. مزيان. عندنا واحد لو بوين ام، دونك غنديرو لها اسقاط، غتكون الاسقاط في اكس هي باش تبان لكم. دونك هذه هي لو بوين ام هاكا، ونديرو اسقاط هنا تعطينا واحد لو بوين نسميوه اش وهو الاسقاط في اللاكس ديال او. دونك عندنا او 1 راه اكزاكتومون هي او 2. سي تري بيان. دونك هاد لو بوين هذا شنو كدينا واحد روتاسيون يونيفورم، كدينا واحد لا روتاسيون يونيفورم. مزيان. الوغ غنحاولوا اننا نسميو هاد الزاويه هادي نسميوها اوميغا. وي نسميو هادي السرعه اوميغا. سي بيان. لونغل عفوا لونغل اوميغا، وهذه حتى هي راه اوميغا. دونك بما ان هذه اوميغا هذه راه حتى هي اوميغا. سي تري بيان. الوغ ركز معايا. اشنو عندنا واحد لا موفمون حركه دونطرينمون دو بوين ام اي سيركولير، يعني عباره على سيركولير يونيفورم دو سونتر اش. دونك سونتر اش، دونك هاد السونتر ديال هاد السيركولير هو واحد لو بوين اش. دونك هو الاسقاط كما كنشوف حيت درنا الاسقاط ديال لو بوين ام بالنسبه للاكس ديال هاد اللاكس او زد. سي تري بيان. الوغ هاد لو غايون هذا هو كيتسمى لو غايون، نسميوه حنايا ار. هاد لو غايون ام اش نقدروا نسميوه حنايا ار. غير باش نديمونطريو على هاد الشيء، هادشي راه كيتحفظ، خاصك تحفظو مزيان. الوغ ركز معايا مزيان. الى فيتاس، دونك بما ان الحركه يونيفورم، يعني ان هاد اوميغا هادي مالهاش تكون كونستونت. يعني هاد اوميغا اول حاجه عندنا ان اوميغا كونستونت. مزيان. علاش؟ لان الحركه عندنا يونيفورم، كتكون ديما اوميغا كونستونت. لونغل ديالنا الانغل كونستونت. سي تري بيان. دونك هذه كتسمى لا فيتاس اونغولير اوميغا. مزيان. الوغ دابا نحاولوا اننا نلقاو لا فيتاس دونطرينمون و لا فيتاس دونطرينمون و لاكسيليراسيون دونطرينمون. الوغ تركز معايا مزيان. عندنا لا فيتاس دونطرينمون، كتبوها هنايا لا فيتاس دونطرينمون اشنو كيساوي لنا دي دو. دونك ها هي راه مكتوبه هنايا. دونك هادي خاصك تحفظها او 1 او 2 على دي دو تي بارابور ا R1 بلس اوميغا دو R2 بارابور ا R1 ان برودوي فيكتوريال او 2 ام. مزيان. الوغ ركز معايا مزيان. الوغ اول حاجه ما عندناش اوميغا، نحسبوها اوميغا دو R2 بارابور ا R1. مزيان. R2 وهو هاد R2 علاش كيدور؟ R2 وهو هاد الريفيرونسيال اللي بالاحمر، هاد X2 Y2 Z2. باش كيدور بواحد السرعه. دونك هنايا هادي بواحد لا فيتاس اونغولير اوميغا، ولكن حنا نديرو واحد لونغل تيتا. هاهي تيتا بواحد تيتا.
باش نشرحو مزيان، حيث ان تيتا بوين هي اللي تعطينا لا فيتاس اوميغا صافي، وهاد اوميغا كتكون كونستانت. سي تري بيان. علاش كونستانت؟ علاش الاشتراك ديال هاد الزاويه كونستانت؟ لانه الحركه يونيفورم. مزيان. الوغ باش نجبدو اوميغا نشوفو الحركه ديال هذا الريفيرونسيال علاش كيدور، علاش من فيكتور يونيتير كيدور عليه، و علاش من هاد لو بوين ام علاش من يونيتير كدور عليه، واش من الزاويه باش كدور كدور لنا بتيتا، يعني بزاويه وحده، يعني تيتا اللي كاينه يعني تيتا بوين الاشتقاق ديالها فاش في داك لا فيكتور. علاش كدور على او زد؟ ها هي طالعه كدور على او زد، او زد 1 ولا او زد 2 راه بحال او زد 2، لان او زد 2 راه اكزاكتومون هو او زد 1، ما كاينش مشكل لانه نفس اللاكس. مزيان. حنا حسبنا اوميغا، دونك الطريقه باش نحسبوها هادي راه اللي مشى معنا بالشابيتر الاولى جا وجا الثالثه اكسيتيرا. هادشي هاد اوميغا راه مصباح نخدمو فيها لا في كوردوني كارتيزيان سيلندريك اكسيتيرا. مزيان. عندنا او ام، الوغ تبع معايا عندنا او ام ها هي او 2 اشنو كتساوي لنا؟ الوغ شوف معايا او 2 راه هي هنايا، راه هي اكزاكتومون او 1، دونك كتقدر تساوي لنا الا دخلنا اش ندخلو اش علاقه شا اش بلس اش ام. مزيان. شنو كتساوي لنا؟ تبع معايا هادي او 2 اش شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا نورم ديال او 2 اش فوا لا فيكتور يونيتير ديالهم، ها او اش لي فيكتور يونيتير ديالها هو او زد 2. مزيان. شكون هي لا نورم ديال او اش؟ هي هاد المسافه هادي، هاد المسافه هادي او اش نسميوها زد زد، دونك هادي من هنا نسميوها حنايا زد. سي تري بيان. بينما اش ام ما هي الا فين اش ام؟ ها هي اش ام، شكون هو لا فيكتور كيمشي معاها؟ هو اكس، راه الا شغلتها اكس 2 يعني كيمشي معاها او اكس 2، يعني لا نورم ديالها هي هاد المسافه ار اللي قلنا في او اكس 2 في لا فيكتور يونيتير اللي كيمشي معاها او اكس 2. الا ما فهمتيش الشيء راه الشيء شرحناه في لي شابيتر اللي فاتي. مزيان. حد الان كلشي مزيان. الوغ حنا عندنا او ام شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا زد او زد 2 بلس ار او اكس 2. مزيان. يعني لا فيتاس دونطرينمون اشنو غتساوي لنا؟ هادي تمشي للزيرو. علاش؟ لان عندنا او 1 كتطابق مع او 2، عندك او 1 كتطابق لنا مع او 2 وساوات لنا داكشي على الزيرو لان نفس لو بوين، دونك هادي مشات للزيرو. عندنا هادي عندنا هي تيتا بوين، ها هي تيتا بوين او زد 2 برودوي فيكتوريال اش برودوي فيكتوريال او ام 2، يعني برودوي فيكتوريال زد او زد 2 بلس ار او اكس 2. سي بيان. ركز معايا او زد مع او زد كيساوي زيرو، هاد الكتابه راه نقدر نكتبها انايا بحال هكا تيتا بوين او زد 2 برودوي فيكتوريال ار او اكس 2. هذه هي لا فيتاس دونطرينمون. علاش؟ لان زد 2 مع زد 2 او زد 2 مع برودوي فيكتوريال او زد 2 ايكال زيرو، لان فيكتور يونيتير بحال كيساوي لنا زيرو. دونك ها هي لا فيتا كتحفظ هذه حيت كتكون الار 2 en rotation uniforme par rapport à R1، فإن كتكون لا فيتاس دونطرينمون شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اوميغا برودوي فيكتوريال اش ام. اوميغا فين راه اوميغا؟ ها هي راه تيتا بون او زد هي هادي، ها هي اوميغا برودوي فيكتوريال ار او اكس. شكون هي ار او اكس 2؟ راه هي اش ام، هي اش ام. سي تري بيان. دونك نتايا كتكون حافظ هادي، يعني حيت كتكون R2 est en rotation uniforme par rapport à R1 autour de l'axe fixe، فإن كتكون لا فيكتور دونطرينمون كتساوي لنا اوميغا برودوي فيكتوريال اش ام. وهادي الا بغينا نحسبوها ما كاينش مشكل. الا حسبنا هادي يعني لا فيكتور دونطرينمون اشنو كتساوي لنا؟ تيتا بوين في ار، دونك او اكس عندنا او اكس 2 كيعطيك او ايغريك 2 كيعطيك او زد 2. اشنو عندنا زد اكس يعطينا او ايغريك 2، يعني هذا يعطينا او ايغريك 2. دونك احنا حسبنا لا فيتاس دونطرينمون. مزيان. هي حنا كنحفظوها بهاد لا غولاسيون هادي على حسب اوميغا تقدر تغير اكسيتيرا.
على حسب لي سومبول اللي عطيك هنايا الرموز اللي عطيك. سي بيان. الوغ احنا عرفنا لا فيتاس دونطرينمون شحال كتساوي لنا. مزيان. بالنسبه لا فيتاس دونطرينمون كتساوي هاد القيمه، نمحيو هنا. بما ان لا فيتاس دونطرينمون عطاتنا ديك القيمه، فان كنعرفوا ان لا فيتاس عفوا نديرو هذا la vitesse absolue de point M, la loi de composition des vitesses. C'est la vitesse relative de M plus la vitesse d'entraînement de M. Mais bien. Donc la vitesse absolue de M, c'est la vitesse relative de M plus la vitesse d'entraînement à plus oméga. Oméga produit vectoriel HM. H وهي الإسقاط على l'axe Z. C'est très bien. بالنسبة le point M. Donc هي la vitesse absolue. مزيان. دابا نشوفوا l'accélération كيفاش لقاوها. ركز معايا مزيان. L'accélération d'entraînement. هذه l'accélération d'entraînement. هذه la vitesse d'entraînement وهذه l'accélération d'entraînement. الوغ ركز معايا. عندنا لاكسيليراسيون دونطرينمون شحال كتساوي؟ خاصها تكون حافظها. ها هي عندنا هادي مشات لنا الصفر. اجي اون ديريكتومون نطبقوها هنا. هادي غتمشي لنا الصفر. علاش؟ لان نفس لو بوين مشات للصفر. اشنو عندنا؟ اوميغا كونستانت. اوميغا كونستانت يعني الاشتياق ديالها اشنو غادي يعطينا؟ زيرو. دونك غتمشي لنا للصفر. اشنو بقى لنا؟ دونك علاش اوميغا كونستانت؟ لان عطاتنا تيتا بوين او زد. تيتا بوين مالها كونستانت و كونستانت. دونك هذا راه كونستانت. داكشي علاش اوميغا كونستانت باش انكم تركزوا. اوميغا دونك هنايا لا فيكتور روتاسيون راها كونستانت لان عطاتنا تيتا بوين. تيتا بوين راه هي اوميغا. اوميغا راه اوميغا صغيره كونستانت. علاش؟ لان لو موفمون يونيفورم. دونك الاشاره ديالها صفر. شنو بقى لنا هذا؟ يعني لا فيكتور دوزونسيو كيعطينا اوميغا برودوي فيكتوريال. اوميغا برودوي فيكتوريال اشنو؟ او ام. مزيان. باش كتفكركم هذه سي سامبلومون راه هي لا فيتاس غولاتيف. راه محيناها. هي هذه لا فيتاس دونطرينمون. لا فيتاس دونطرينمون هي او اش ام. مزيان. راه عاد قلنا ان اوميغا برودوي فيكتوريال او دو ام ما هي الا اوميغا برودوي فيكتوريال اش ام. مزيان. علاش؟ لان حيت نحلو او ام دونك هادشي كنعاودو عاوتاني اش بلس اش ام كبيره. دونك هادي ديرها تعطيك او زد مع او زد يعطيك صفر. دونك هادي بلا ما نكتبوها يعني كتبقى اش ام راه بحال صافي في لي برودوي فيكتوريال. مزيان. دونك هادي سي سامبلومون راه هي نقدروا نكتبوها على شكل ا كتساوي لنا اوميغا برودوي فيكتوريال اوميغا برودوي اش ام. سي تري بيان. سي بيان. اش ام وهي لا فيكتور V2 la vecteur donc c'est la vitesse. C'est simplement c'est la c'est la vecteur d'entraînement de point M. C'est bien. Alors AM AE donc هي هذه نقدروا نحطوها بحال هكا ولا نقدروا نخدموها اون ديريكتومون. عندنا ان AE ها هي AE شنو كتساوي لنا اوميغا شحال عطاتنا هي تيتا بوين EZ2 produit vectoriel θ point EZ2 مزيان produit vectoriel O2 شحال هي OM2 غادي نفرقوها تعطينا هذه زائد هذه يعني تعطينا Z EZ2 بلس R EX2. هذه مع هذه غتمشي للزيرو. هذه مع هذه شنو غتعطينا؟ دونك شنو غتعطينا؟ Alors EZ2 مع EZ مشات للزيرو. EZ2 مع EX دونك اشنو عندنا؟ عندنا X
كيعطينا إيكغيك كيعطينا إيكغيك وإيكغيك كيعطينا زد ياك. دونك عندك زد ياك زد إكس يعطينا إيكغيك. دونك غتعطينا تيتا بوان أو زد دو برودوي فيكتوريال هادي تيتا بوان ار أو إيكغيك. سي تخي بيان. الوغ دابا عندنا زد دو مع أو إيكغيك دو. زد دو مع إيكغيك دو غتعطينا الموان غتعطينا موان تيتا بوان أو كاري ار أو زد مع هاديك غتعطينا أو إكس دو. أو إكس دو. سي تخي بيان. الوغ هادي باش كتفكركم هادي ما هي إلا اش ام. هاهي اش ام. دونك هادي شنو كتساوي؟ ناقص تيتا بوان هاد الجوج هادي شكون هي؟ اش ام. مزيان. شكون هي تيتا بوان؟ راه هي اوميغا، يعني نقدر انا نروبلاسيها بوان. هادي راه اش تيتا بوان يعني اوميغا او كاري اش ام. مزيان. وهادي راه هي هادي كي قلنا سي تري بيان يعني موان اوميغا او كاري اش ام. سي تري بيان. وإلا جينا نعوضوها سي سامبلومون كنعوضو لاكسيلاسيون دونطرينمون بهاد القيمة، وهادي راه كتبقى كيما هي لاكسيلاسيون كوريوليس كتبقى كيما هي ما كتغيرش. سي بيان. دونك هنا راه بسيط، هنايا راه زربت عليكم لان شي حاجه بسيطه ما درنا والو. دونك هنايا استنتجنا ان لاكسيلاسيون دونطرينمون كتساوي لنا اوميغا برودوي فيكتوريال ديال اوميغا برودوي فيكتوريال او ام 2. سي سامبلومون زيد هنا عوضت ها هي اوميغا برودوي فيكتوريال ها هي اوميغا برودوي فيكتوريال ها او ام. او ام راه فرقناها عطاتنا ضفنا وسطها اش او 2 اش ام عطاتنا هذا زائد هذا، ها هي هذا زائد هذا. سي تري بيان. درت او اكس مع او اكس كيعطيك الزيرو صافي كيتحيد، وعندك او زد مع اكس كيعطيك او ايكغيك 2. دونك تيتا بوان او ايكغيك 2. دونك عاوتاني هادي عاوتاني زد مع او ايكغيك كيعطيك موان او اكس 2. دونك هنايا تيتا بوان مع تيتا بوان تعطينا تيتا بوان او كاري في ار. هاد تيتا بوان راه هي اوميغا، دونك يعني اوميغا او كاري اوميغا او كاري. دونك اش ام. دونك سي تري بيان. دونك نتوما كتحفظوا هاد النتائج حيت كتكون عندكم لوكال الاولى ترانسلاسيون كتحط ديريكتومون هاد النتائج، يعني اوميغا كتساوي صفر. الا كان عندك ار 2 اون روتورن يونيفورم يعني كديرنا واحد روتاسيون يونيفورم بارابور ا ار 1 اوتوندو واحد لاكس فيكس، فإن كيكونوا هادو هما النتائج. هادو هما لوكا جوج اللي كيخالفوا هاد النتائج. الحاجه اخرين كاملين كنخدموا بهاد النتائج، وفي الامتحان ديما كنخدموا بهاد النتائج. قليل فين يعطيك هذه كيعطيها في كيسيون دو كور، ركز لي معاها مزيان حيت يقول كالكولي لاكسيلاسيون كذا، ركز لي في الحركات اللي يعطيك. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه ان شاء الله بالنسبه للشابيتر 3 الديناميك بالنسبه للميكانيك دو بوان ماتيريال.